قلت يا أقصى سلاما، قال هل عاد صلاح؟ قلت لا إني حبيب يرتجي منك السماح. قال والدمع يفيض، هدني طعن الرماح، هدني ظلم اليهود، والثرى أضحى مباح. قدسنا أمست تنادي، صوتها عم البطاح، والمآذن في صداها تشتكي أين رباح. قلت يا أقصى تمهل، إن في القدس رباح. إن في القدس جبالا راسيات لا تزاح، إلا في القدس أبطالا